السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيسبر كو فوز على بيان. من بعد ما شفنا شنو هي التيفيا بلا ديفينيسيون ديالها بلي طون بلي ريجيم وليكزيجيبيليتي دو ديكلاراسيون بليكزونيراسيون بارسيال وبالبروغاتور دو ديديكسيون اللي هي واحد بارتي مهمة تيفيا وزيد ان شاء الله اليوم غنخدموا واحد ليكزيرسيس باش فيما يتحط لنا اي تمرين كيف ما كان نعرفوا كيف نتعاملوا معاه وباش نزيدو نضبطو لي بارتي اللي شفنا في الفيديو اللي فات ان شاء الله. وبلا ما نطولوا بزاف نمشيو نشوفوا التمرين ديالنا. التمرين ديالنا كيكون على التشكل باش تفهم كل حاجه شنو كتعني. غادي ندير معاك الاناليز ديال كاع لي دوني اللي كاينين في هذا التمرين. نبداو على بركه الله. قالك لو chiffre d'affaires pour les exercices 2018 et 2019 de l'entreprise Halima partiellement ajusté à la TVA se présente comme de suite. هنايا عندنا واحد لافراز مهمه خاصك فيما تقراها ترد البال وتستافد واحد الحاجه واللي هي بارسيالمون اجيتي على تيفي. فيما تشوف هاد لافراز خاصك تعرف بلي هاد لونتربريز اللي انت خدام فيها دابا اولا اللي كاينه في هاد التمرين راه كدير الفونت ديال واحد جوج ديال لي برودوي الاولاني اللي هو سوميز على تيفي والبرودوي الثاني اللي هو اكسونيري. هذه هي اول حاجه وبهذا غادي نخدموا بالبروغرام وفعلا هذاك الشيء اللي غادي نلقاوه في لي كيسيون ديالنا. نكملوا التمرين ديالنا. هنايا عطاونا لو شيفر دافير اولا لي فونت ولي فونت عندنا واحد لي فونت سوميز على تيفيا كما قلت لكم وعطاوهم لينا اورطاكس وعطاونا واحد لي فونت اكزونير افيك دروا دو ديديكسيون وعطاونا واحد لي فونت اون سيسبونسيون دو تاكس. اللي ما فهمش هذه المعنى ديالها واحد لي فونت اكزونير حتى هي اون سيسبونسيون دو تاكس يعني تعليق ضريبه يعني exonéré. Les ventes exonérées sans droit de déduction. هادشي كامل شفناه في لابارتي اللي فاتت. اللي ما فهمنيش دابا شنو كنقول يمشي يشوف الفيديو اللي فات. ولي فونت اور شامب دابليكاسيون هاد لي فونت خاصين بالاكزرسيس 2018 او 2019. ومن بعد قالك au cours du mois décembre 2019 l'entreprise Halima réalisé les opérations suivantes. وعطاونا هنايا لي شارج اللي داروهم كاملين تي تي سي. ديما ترد بال من القضيات واش كيعطيوهم تي تي سي ولا او طاكس. هنايا عطاوهم لينا تي تي سي. عطاونا لي زاشا دو مارشونديز تاكسات مثلا عطاونا لاشا دو فورنيتور دو بيريو الفخي ديال الكتريسيتي اكسيتيرا. هادشي كامل غادي نشوفوه من غنكونو كنديرو في كوريجي. ومن بعد ترافاي فير في لي كيسيون اللي عطاونا كالكيلي لو بروغاتور دو ديديكسيون ابليكابل بور ليكزيرسيس 2019 و 2020. خاصك تحسب بروغاتور ديال واحد جوج ديال لي زاني وكالكيلي لا تي في دي. هاد تي في دي معروفه هي تي في فاكتوري موان تي في ريكيبيرابل ديال موا ديسمبر 2019. ديجا معطاونا دي شارج ديال ديسمبر 2019 يعني ملقاش مشكل. و ريغلاريزي لا تي في ريلاتيف على ديكلاراسيون دو موا جونفي 2020. البروجي ديالنا غيكون على هاد الشكل. بالنسبه للسؤال الاولاني غادي نديرو كالكيل دي بروغاتا ابليكابل بور ليكزيرسيس 2019 و 2020. هو قبل ما نبداو خصنا نكونوا عارفين واحد الحاجه مهمه الا وهي ان البروغاتا ديال 2019 كنحسبوها سولون لي دوني ديال 2018 وكذلك البروغاتا ديال 2020 كنحسبوها سولون لي دوني ديال 2019 وهكا غادي. والبروغاتا كتساوي لو شيفر دافير امبوزابل تي تي سي بليس chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction plus TVA fictif. وهادشي كامل كنقسموه على نيميراتور اي هذاك النيميراتور ديجا غنكونو حاسبينو غنزيدو عليه لو chiffre d'affaires exonéré sans droit de déduction زائد chiffre d'affaires hors champ d'application. وما تنساش تضرب في 100 يعني البروغاتا ديال 2019 غادي تساوي مليون و200 ألف اللي هي الشيفر دافير امبوزابل. عطاوها لينا اورطاكس خاصنا نرجعوها تي تي سي يعني غنضربو في 1.2 ونزيد على لو شيفر دافير اكزونيري اللي هي 750 ألف بليس 380 ألف. 380 ألف غادي يجيو ما كاتبين على الشيفر دافير اون سيسبونسيون دو تاكس يعني راه اكزونيري حتى هويا. ونزيدو عليه واحد تيفيا فيكتيف. المعنى ديال تيفيا فيكتيف هي واحد تيفيا مواميه ديال هاد لي شيفر دافير exonéré avec droit de déduction. يعني غنشدو هاد لي شيفر دافير exonéré avec droit de déduction ونضربوهم في 20% باش نلقاو التيفيا فيكتيف. وهادشي كامل غادي نحسبوه
وغادي نقسموه على نيميراتور، يعني هو هاد النيميراتور غنكونو حاسبينو ديجا ونقسمو عليه، ونزيدو عليه واحد 250,000 اللي هي شيفر دافير اكزونيري سون دروا دو ديديكسيون، ونزيدو عليه 220,000 ديال الشيفر دافير اور شون دابليكاسيون، وما تنساش تضرب في 100% باش يعطيك داكشي بالبورسونتاج. وهادشي كامل غيبقى كيساوي واحد 80.66 واللي هي تقريبا 81%، يعني البروغاطا ديال 2019 كتساوي 81%. وبالنسبه للبروغاطا ديال 2020 غادي تحسب انت غير هو حاجه واحده غادي تلقاها كتساوي 74.68 واللي هي تقريبا 75%. وبالنسبه للسؤال الثاني غنديروا لا كالكيل دو لا تي في دي او تيتر دي موا ديسمبر 2019. حنا عارفين تي في دي كتساوي تي في فاكتوري موان تي في ريكيبيرابل سير ايموبيليزاسيون بليس تي في ريكيبيرابل سير شارج. نبداو بالتي في فاكتوري، وحنا عارفين لا كالكيل دو لا تي في فاكتوري كنديرو انطلاقا من لي فونت، ولي فونت ديالنا غيكونوا عندنا بهذا الشكل. حنا مازال خدامين غير بلي دون ديال التمرين، باقي مجيبنا حتى شي حاجه من دماغنا. نبداو بلي فونت سوميز على تي في اللي هي واحد لي فونت خاضعين تي في، والمونطو ديالهم هو 2,800,000 درهم. هاد 2,800,000 درهم غنضربوها في لوطو دو تي في اللي هو 20% باش تعطينا تي في اللي هي 560,000. وعندنا واحد لي فونت اكزونيري افيك دروا دو ديديكسيون اللي المونطو ديالهم هو 1,260,000. هي اصلا لي فونت اكزونيري غير من الاسم ديالهم، يعني معفيين من تي في. هادشي علاش ما غاديش نديرو الكالكيل ديالهم ونعتبرهم اكزونيرو، ما غيدخلوش في تي في فاكتوري. وعندنا لي فونت اون سيسبونسيون دو تاكس اللي هي فيها المونطو ديال 670,000، حتى هي اون سيسبونسيون دو تاكس يعني اكزونيري وما غاديش يدخلوا في التي في فاكتوري. وعندنا واحد لي فونت اكزونيري سون دروا دو ديديكسيون اللي المونطو ديالها 900,000 وحتى هي اكزونيري وما غاديش يدخلوا في المونطو ديال تي في فاكتوري. وعندنا لي فونت اور شون دابليكاسيون دو تي في اللي فيها المونطو ديال 1,024,000 وهي اصلا من الاسم ديالها اور شون دابليكاسيون، يعني ما عندها حتى علاقه بالتي في وما غاديش تدخل في التي في فاكتوري. وبهذا غادي يكون المونطو ديال التي في فاكتوري هو 560,000. اما بالنسبه للتي في ريكيبيرابل فرا كنحسبوا المونطو ديالها انطلاقا من لي شارج، ونبداو بالتي في ريكيبيرابل سير ايموبيليزاسيون. واللي شفنا في لي شارج ديالنا غنلقاو عندنا جوج ديال لي زيموبيليزاسيون، عندنا كاميو دو ليفريزون وميكرو اورديناتور. بالنسبه للكاميو دو ليفريزون عطاونا المونطو تي تي سي اللي هو 480,000. هذاك المونطو تي تي سي خاصنا نجبدو منه التي في، وعندنا طريقه سهله هو نشدو هذاك المونطو تي تي سي اللي هو 480,000 نقسموه على 6 باش يعطينا التي في. وهنايا فين خصنا نردو البال، وفي هاد لابارتي فين كيغلطو الدراري بزاف، الا وهي كينساو بروغاطا تا ديجا درتي لها الكالكيل، خاصك تخدم بها التمرين ديالك خصوصا فاش تبغي تحسب لا تي في دي. يعني حنا الكاميو دو ليفريزون راه ما عرفناش لاش من برودوي كينتمي، واش هذاك البرودوي سوميز على تي في اولا لي برودوي اكزونيري. يعني كاميو دو ليفريزون نقدروا نديروا ليفريزون ديال لي فونت لي سوميز على تي في، ونقدروا نديروا ليفريزون ديال لي فونت اكزونيري يعني كيكون مشترك بيناتهم. وهنا فين كنضربوا في البروغاطا، والبروغاطا ديالنا حنا ديجا حسبناها اللي هي 81%، يعني غنشدو هذيك لا تي في ديال كامي دو ليفريزون غنضربوه في 81% واللي غتعطينا 64,800. وبالنسبه للميكرو اورديناتور حتى هو عطاونا المونطو تي تي سي اللي هو 7,200، غنقسموه على 6 باش نلقاو التي في، ومن بعد غنضربوه في 81% ديال البروغاطا. كان غير لوجيك في هاد لابارتي لا تعطينا 972. اما بالنسبه للتي في ريكيبيرابل سيغ شارج، اول شارج عندنا هي مارشونديز تاكسابل. ديجا هما قالوا لنا باللي راها تاكسابل يعني خارجه التي في، يعني انا ما غاديش نضربو دابا في البروغاطا. غنشدو المونطو تي تي سي اللي هو 240,000 غنقسموه على 6 باش نلقاو التي في واللي المونطو ديالها هو 40,000. ومن بعد عندنا لي فورنيتير دو بيرو
نولي المونطو تي تي سي ديالها هو 144000، وهنايا غادي نقسمو على 6 باش نلقاو المونطو دي تي في وغادي نضربو 81% اللي هو لوطو دو بروغاتا، لان هاد لي فورنيتير دو بيرو ميمكنش لينا نميزو لاش من الفونت كتنتهمو، واش لي فونت سوميزا لي تي في ولا لي فونت اكزونيري، وغنلقاو المونطو ديال 19440. اما من بعد عندنا لي فري ديليكتريسيتي، واللي المونطو تي تي سي ديالها هو 6042، وهنايا غادي نقسمو على 1.14، ما غاديش نقسمو على 6% لان لوطو غير امتى كنقسمو على 6% هو ملي كيكون عندنا لوطو ديال 20%. بحال هكا كنسهلوا القضيه وكنقسموا على 6% كنلقاو نيشان المونطو دو تي في. اما هنا لوطو دو تي في هو 14%، يعني غنشدو هاد 6042 غنقسموا على 1.14 باش يلا نلقاو لو مونطو اور تاكس، عاد باش غادي نضربوها في 14% باش نلقاو التي في. عاد من بعد منساوش لوطو دو بروغاتا اللي هو 81%، لان هاد لي فخي ديليكتريسيتي حتى هي كتطبق عليها لو بروغاتا، واللي غنلقاو فيها المونطو ديال 601. ومن بعد عندنا كتجي لي فخي دو تيليفون، واللي المونطو تي تي سي ديالو هو 10440، وغنشدوها غنقسموها على 6 لان لوطو دي تي في هو 20%، وغنضربوه في 81%، والمونطو اللي غنلقاو هو 1490. ومن بعد عندنا لي فخي دولو، واللي لوطو ديالها هو 7%، يعني غنشدو هذاك لو مونطو تي تي سي اللي هو 4494 نقسموه على 1.7% باش يلا نلقاو المونطو ارتاكس، هذا باش نضربوه في 7% باش نلقاو لها تي في. اش من بعد منساوش لوطو دو بروغاتا اللي هو 81%، في الاخير غنلقاو لو مونطو ديال 238. ومن بعد كتجي لي فخي دو ديبلاسمون، وديجا قلتها لكم في الفيديو اللي فات باللي هاد لا شارج سون دروا دو ديكسيون، يعني ما غاديش تركبي على التي في، يعني التي في نو ديديكتيف. ومن بعد عندنا اونورير نوتير، واللي المونطو ديال تي تي سي هو 9460، ولوطو دي تي في هو 10%، يعني غاديش نقسمو على 6% حيت لوطو دابا عندنا ماشي هو 20%، يعني غنقسمو على 1.1 باش نلقاو مونطو اور تاكس، هذا باش نضربو في 10% اللي هو لوطو دي تي في، وما نساوش نضربو 81%، هذا باش في الاخير غنلقاو المونطو ديال 697. وكخلاصه اي شارج ما عرفتيش لاش من فونت كتنتمي، واش لي فونت سوميزا للتي في او لي فونت اكزونيري، كضرب في البروغرام الا لا قالوا لك بلي هي راها تاكس هابل، بحال لوكا ديال مارشونديز تاكس هابل جينا نيشان وجبدنا لا تي في وما ضربناش في لوطو دو بروغاتا. وفي الاخير لا تي في دي غادي تساوي 560000 اللي هو المونطو ديال التي في فاكتيري، موا 65772 اللي هو المونطو ديال التي في ريكيبيرابل سي ريموبيليزاسيون، بليس 62385 اللي هو المونطو ديال التي في ريكيبيرابل سي ريشارج، وهادشي غادي يساوي 431843 اللي هو المونطو ديال لا تي في دي، واللي هو اللي غادي نديروا ليه لا ديكلاراسيون. بالنسبه للكيسيون اخير اللي هو كيسيون نيميرو 3 غنديروا ريغولاريزاسيون دو لا تي في. باش كنبغيو نديروا ريغولاريزاسيون دو لا تي في كنمشيو نحسبوا واحد لا فارياسيون اللي كتساوي البروغاتا دو لاني 1 موا بروغاتا دو لاني 1 بلس 1، يعني بروغاتا ابليكابل بور ليكزيرسيس 2019 اللي 81%، غنقصوا منها البروغاتا ابليكابل بور ليكزيرسيس 2020 اللي هي 75%، وبهذا الفارياسيون غتكون كتساوي 6%. الا كانت كبر من 5% راه كنديروا واحد غوفيرسمون سيبلومونتير. وباش نحسبوا هذا الغوفيرسمون سيبلومونتير كنمشيو نشدو هذيك 6% ديال لا فارياسيون كنضربوها في لي زيليمون امورتيساب او لي بيان امورتيساب، وحنا ديجا شفنا لي شارج ديالنا كاملين، عندنا جوج ديال لي بيان امورتيساب اللي هما كاميون اللي المونطو ديالو تي تي سي 480000، وعندنا واحد ميكرو اورديناتور اللي المونطو ديالو تي تي سي 7200. وهاد جوج ديال لي مونطو غنجمعوهم غنقسموهم على 6 باش نلقاو لا تي في ديالهم. وفي الاخير ما تنساش تقسم على 5 لان ليطا كتقول لك هاد الغوفيرسمون سيبلومونتير كديروا على مدى 5 سنين، يعني في لو جونفيي 2020 هاد لونتربريز غدير واحد الغوفيرسمون سيبلومونتير ديال 974.4 ديال الدرهم.
وبهذا غادي نكونوا سالينا التمرين ديالنا وسالينا لا بارتي دو لا تي في ا. وان شاء الله في الفيديو اللي جايين غادي نخدموا بارتي واحده اخرى اللي هي لياس، اللي هي واحد البارتي اللي مهمه وكنلقاوها في الامتحان دائما. واللي ما فهمش شي حاجه يخلي السؤال ديالو في كومونتير.